السلام عليكم خاوتي، فيديو جديدة toujours على ال football. Sujet تاع اليوم كاين plusieurs sujets. نهضروا على les joueurs تاعنا، surtout على la Coupe d'Europe تاع البارح. نهضروا على الماتش اليوم تاع l'équipe تاع محرز contre الاتحاد. درك تقولوا لي مروان علاه راك درك تهضر على l'équipe في ال championnat تاع السعودية وكلشي. بصح خاوتي، كي يكون كاين ماتش خاوتي نسمع فيها كاين محرز، ادوار ماندي، فرانك كيسي، فيرمينيو contre بنزيما، كونتي، d'autres joueurs راني ناسيهم. خاوتي راه la Ligue des champions. Bon صح c'est vrai ولات Ligue des champions تاع l'Asie، بصح راه la Ligue des champions وقال لك c'est un match derby. En tout cas هادو هما les sujets. نبدا خاوتي، نبداو نهضروا شوية على la Coupe d'Europe تاع البارح و les Algériens واش داروا. سمحوا لي كنت ما درتش البارح la vidéo، ما كفانيش الوقت. على بالكم بلي رحت نشوف الماتش l'Europa League. انا شفت رحت نشوف تولوز خاوتي، رحت نشوف تولوز خاوتي اللي فيها ال groupe ليفربول وفيها رويال يونيون تاع عموره. تسمى sûr ال match الجاي ان شاء الله كي يجي عموره نشوفو وندير لكم ال direct خاوتي كي العادة. En tout cas bon، ما كي عاودت وليت ما عيان، كان الليل وما بقيتش نشوف ال résumé، ما حبيتش ندير فيديو غير باه ندير فيديو، على بها ما درتش la vidéo، وسمحوا لي. نبداو bon، و كيما نقول لكم درك نعطيكم غير شوية اخبار وراي، يعني نمد رايي كي العادة، ماشي واحد كيما نتوما راه يمد في رايو وانتوما دبروا راسكم. نبداو bon، Coupe d'Europe البارح، l'Europa League. Premier match نهضر عليه تاع ويست هام، ويست هام اللي ربحوا 2-1 خارج بلادهم contre فريبورغ. نهضر على بن رحمه. Alors بن رحمه remplaçant، بن رحمه وقيلا دخل في الدقيقة 80. Bon ربحوا، c'est l'essentiel، c'est un bon parcours. بصح انا نخمم على بن رحمه، خاطرش بن رحمه اللي كان هو كادر في l'équipe تاعو، اللي كان هو اللي مد la Coupe d'Europe لويست هام. خاوتي رانا ناسينها كاع، نسيناها، كنا نهضروا غير على محرز، محرز هضرنا غير شوية على بن رحمه. ما كنتش ندير عليه فيديو باه lui rendre hommage parce que ما كاش les Algériens اللي يربحوا بزاف la Coupe d'Europe، en plus ماركا في la finale، ما عطينالوش حقه. Bon نهضر عليها ال prochaine vidéo، mais يعني نهضر على هاد la saison. En tout cas بن رحمه هاد la saison ماهوش يلعب بزاف، هذه اللي بدات تخوفني. ديفيد مويس على بالك شوية وبدا يولي لنا كيما الفرطاس الاخر تاع سيتي. الماتش هذا لعب 10 minutes، الماتش اللي قبله 19 minutes remplaçant، الماتش اللي قبله c'était la coupe mais une équipe تاع Ligue 1 ou un truc، bon لعب كاع الماتش اللي قبله تما remplaçant، ماهوش يلعب بزاف. Faut dire ce qu'il en est، surtout من الوقت نقولوا مع سيتي ولا هذه اللي مخوفتني. J'espère que يعاود يولي ال niveau تاعو، يعاود يولي يربح بلاصتو parce que نحتاجوه surtout في l'équipe nationale. هادي ça c'est pour بن رحمه. En tout cas l'équipe تاعو ربحو et ça fait toujours plaisir. Deuxième joueur اللي نهضر عليه عوار، عوار كذلك مع la Roma. عوار البارح كان titulaire او يدير فيه مورينو confiance. عوار شوية مخوفني وشوية normal، نقول لكم علاه. هو ماشي كيما بن رحمه. علاش؟ Parce que بن رحمه c'est un cadre، عنده 3 سنين 4 كان cadre prouvé وهذيك، mais هادو les derniers matchs او شوية نجمو نقولوا ال départ. على بالكم كيما محرز كان يهضر عليها غوارديولا، محرز يقول لكم في début saison شوية شغل ديزل ماجي لا حتى نشوفوا في نوفمبر كيفاش يديروا، ان شاء الله كاع يطيروا في نوفمبر. En tout cas نعاود نولي العوار خاوتي. عوار لعب titulaire في هاد le match، mais لعب mi-temps، خرجوا في la mi-temps خاوتي. Bon اليوم شفت هضروا عليه في ال RMC وكل شيء، تبعت هضروا عليه في RMC. كيما قال لك مورينو، تعرفوه مورينو c'est مورينو، il n'a pas mâché، تسمى ما بداش كل الهضرة تاعهم. قال لهم حسام عوار c'est un très bon joueur، mais c'est je crois c'est le seul joueur، هو اللاعب الوحيد اللي ماهوش فاهم ال système تاع اللعب تاعنا مازال. Voilà راهو دائما bon، وكي نشوفوا les derniers matchs ماهوش يلعب بزاف. هذا الماتش bon داروا titulaire، حاجة مليحة ما تخرجوا. الماتش اللي قبله لعب 6 دقائق، الماتش اللي قبله 13 minutes، اللي قبله كان remplaçant، واحد تبليسا فيه d'accord، mais خطرت ما يكونش في l'équipe تسمى. Mais bon انا هذه ما تخوفنيش بزاف. علاش؟ Parce que هذا عامو الاول كيما بن رحمه ملي كان première saison مع ويست ما كانش يلعب بزاف، هذه اللي قالوا تاقلوا، هذه حاجة. ومورينيو على بالكم il est direct، وخطرات يكون direct كيما يقول لك الموس، الموس يجرح منه ومن هنا، خطرات يديرها بالعاني. هضر قطع فيه conférence de presse، قطع فيه، قال لهم voilà، ما موش فاهم، c'est l'un des joueurs اللي ماهوش فاهم vraiment اللعب تاعنا، اللي يخدم. هادي يتسمى بيخلي عوار يزيد يخدم، parce que عارفو عنده ال talent، autrement ما يدخلوش يلعب، autrement يسمح فيه يدير même في la réserve، mais على بالو بلي عنده ال talent، على بالو يجيبها له. ونعطيكم une preuve كيفاش دار وقت بنزيما. بنزيما ballon d'or، meilleur joueur au monde، star، 5 Ligues des champions. بنزيما مين كان مورينيو l'entraîneur، مين جا entraîneur في الريال، مين كان بنزيما jeune، والوقت الاول ثاني صار له هكذا، كان قال لهم انا ماني نشوف والو في بنزيما، on dirait un chat، تقول قط راهو يلعب معايا، parce que ما c'est un bon joueur بصح ما يستغلش، كي القط حشمان. كي طرطق بنزيما، bon، خدم كلشي برا، طرطق، هضروا له les journalistes، قال لهم ولا le chat potté. خاوتي، تسمى jeu de mots، لعب في jeu de mots. كاين واحد الرسوم متحركة راكم sûrement تسمعوا به، le chat potté، قط صغير ويضرب بالسيف، bon، بالسيف تسمى باه يوري لهم باللي السيد ولا هو هو كلش، تسمى من القط ولا le chat potté، du chat au chat potté. هذه باه نقول لكم باللي ممكن يكون عوار يستغل هذه الفرصه، يطيق تاني يولي تسمى يدير واش يستنى به، تسمى بالعاني بالك دارها له شحال. voilà، en tout cas قلت لكم انا مانيش خايف عليه، parce que هذا ال saison تاعو الاولى. bon، راه روما ربحت 4-0، راهم مليح. Voilà، هذه في les plus ou moins les mauvaises nouvelles. La bonne nouvelle خاوتي، حتى وخسروا، عموره خاوتي في ال groupe تاع تولوز. خاوتي، تولوز ربحوا البارح، ما يكون في عندكم، وحضرتوا الماتش. المهم، عمورا خاوتي لعبوا contre ليفربول. خاوتي، ليفربول، bon، c'est vrai que ليفربول دخلوا شوية ب les remplaçants كلشي، mais c'est ليفربول خاوتي. انفيلد مع الشعب، you never walk alone، على بالكم meilleur public au monde كيما يقولوا les Anglais. Après عمورا خاوتي، باه تشوفوا l'entraîneur تاعو راهو دارو يلعب titulaire contre ليفربول، سما ما هو كلش، ولعب 90 minutes. هو العكس تاع بن رحمه وعوار. السيد من بداها مع هاد l'équipe، parce que عامو الاول بداها en tant que remplaçant، بشوية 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 السيد ولا يدخلو titulaire ويماركي les matchs، يماركي un but، deux، كيما يقول لك و but. الماتش اللي قبل هذا ما ماركاش، ومع ليفربول غلط اليسون خاص، dommage راطا وحده face à face. Mais كي تكون هكذاك خاوتي un jeune، voilà، لا غالب. Mais bon، حصول راهو رايح في الطريق الصحيحه، ان شاء الله برك يزيد ينجح، ان شاء الله يزيد يبان برك. يا عمور، انا ننصحك حاجه، ما تجيش لفرنسا، ولا يقول لك روح مارسي، ما اختك من مارسي. او داروها البودبوزي، لا تشوفها، عياو يقولوا له روح سيني سيني، كان راح يسيني النهار الاخر تاع الميركاتو، سينيا واحد اخر وخلاوه هو مسكين. لا لا، ما تسنيش، خطيك خطيك من مارسي، خطيك من، المهم روح l'Angleterre ولا تولوز. En tout cas هذا pour عمورا. Franchement، bon، على حسب ما شفت اليوم هذيك، دار un très grand match، دار un très bon match، لعب bien كي العاده، la vitesse، الحالة هبل. Mais bon، ما سعفوش الحق، غير ماركا هذاك ال but تاع face à face، mais معليش، c'est un jeune، وهذا هو الماتش، premier match، enfin deuxième match تاعو تاع Coupe d'Europe. خاوتي، كل يوم يماركي شوية او ماركا contre تولوز. نروحو تاني من بعد نزيد نحكي لكم تاني على الماتش اللي لعبوا فيه les deux Algériens، فيلاريال contre رين. ماندي، ماندي ما نهضرش عليه بزاف خاطر bon نعرفوه، ماندي غني عن كل تعريف. En tout cas دار لعب 90 minutes، حاجة مليحه، surtout بالماضي يتكل عليه، temps de jeu راهو يلعب دائما، تسمى اللي راهو شاد بلاصتو. غويري les derniers temps هادو، كيفاش نقول لكم، راحت له ال titularisation تاعو. كي البارح دخل الدقيقة 64. En tout cas فيلاريال ربحت 1-0. غويري اليوم قريت عليه article اللي هضر، قال قبل الماتش تاع هذا الماتش في Coupe d'Europe، قال لهم c'est ماشي bon، حنا يا اخي كيما يلعب joueur algérien نقولوا شراوها له، شراوها له، ما شراوهالوش، ما نكذبش عليكم. بصح في هذه الخطرة غويري هو في روحو قال c'est vrai، هو في روحو استعرف، قال ال niveau تاعي نقص ونقص بزاف، كنت sous pression، ماشي sous pression باه يدخل، قال لهم كنت باه نجي مع الجزائر نقعد نزيد شوية مع فرنسا، نقعد مع فرنسا هذيك، قال لهم كنت sous pression. خاوتي هادي normal، السيد انسان jeune، 23 سنه، خاوتي، كيما يقول لك هنا في فرنسا c'est encore un gamin، mais كاين له في الراس، la preuve جا مع الجزائر. قال لهم دركا الحمد لله، مادام راني علنت بلي راني مع الجزائر، الوزن هذاك اللي كان فوقو راح. à partir de maintenant تشوف، كيما قلت لكم، كاع ديزل كاع في نوفمبر كاع يولوا يطيروا، surtout كاين les qualifications تاع la Coupe du monde، خاوتي، في نوفمبر ان شاء الله. Voilà، en tout cas voilà، l'équipe تاع فيلاريال تاع ماندي ربحت غان 1-0. كانوا طايحين كاع les دقيقة التاليه، mais bon، penalty عطاوه غويري، ما عليه يعاود يخدم كيما كان غويري اللي يعرفوه، باه يعاود يربح قبل بلاصتو في غان، parce que ماهوش titulaire درك. هذه حاجه. نعاودو نروحو دركا للشايبي، الشايبي اللي كان يلعب في تولوز، دركا راهو في فرانكفورت، c'est la Conférence League. شايبي l'équipe تاعو خسرت، mais la bonne nouvelle هو تاني راهو يلعب 90 minutes. عامو الاول تاني كيما عمورة، كان remplaçant les premiers matchs، دروك راهو يلعب كاع les matchs. Bon، ما شفتش الماتش، ما نكذبش عليكم، mais على حسب ما قالوا لي les collègues تاعي دار un bon match، un match correct، لعب bien. Mais voilà، كانوا رايحين يديروا match nul، لعب قد 90 دقيقه، ومن بعد بالكم les entraîneurs خدام في 90 يخرجوا un joueur باه يدخلوا، خرجوا، داو في les arrêts de jeu، داو deuxième but، خسروا. هذه هي خاوتي. En tout cas voilà، ça bilan شوية mitigé، كيما يقول لك، شوية voilà منا ومنا، surtout par rapport بالرحمة وعوار، mais plus بالرحمة اللي لازم يعاود يولي، mais bon، على بالي يولي في ويست هام. درك نهضروا على محرز، اليوم الماتش على محرز، l'équipe تاع الاهلي contre الاتحاد. Franchement محرز دار un très bon match، sincèrement دار un très très bon match pour هذا le championnat. Pour moi c'est l'un des meilleurs joueurs مع فرونك كيسي. ادوار ماندي، خاوتي، سلك l'équipe تاعو، حتى pour moi محرز دار un très grand match. نجمو نقولوا ادوار ماندي c'est l'homme du match، خاطرش سلكهم، sincèrement سلكهم. كان لازم عليهم يديروا نتيجه، parce que c'est un match derby، قال لك سخون، وشفنا ambiance هايله. يعجبك السعوديه، خاوتي، ما يديروا والو زعما هاك زهر، ولا même les arbitres يجيبوهم من l'étranger. هذا arbitre هولندي، قال لك مفتش في الشرطه، ما يقول لك دار فلان يلعب مع يسيبورتي فلان والو، كاع يجيبوهم، يا يجيبوهم من الانجليز، من البرازيل، من هذيك، كل خطره وكيفاه. Voilà، chapeau ليهم. Voilà، محرز دار un bon match، دار un très bon match، خاوتي. فرونك كيسي ماركا، ربحوا 1-0. بنزيما راطا، كانتي شوية ما شكيتش يعاود يعيط لهم، فإلا يقعدوا كيما ما شكيتش يعاود يعيط لهم l'équipe nationale ديدي ديشون. Mais حنا جهتنا محرز franchement الله يبارك. ما فهمتش هذاك المعلق اللي قطع فيه la dernière fois، اللي قال لك شوية خويا، عنده 3 buts، 3 passes décisives، وكون جاو les joueurs اللي معاه عندهم رجلين gauche و droite، كون راه عنده les passes décisives، راه déjà في 8 ولا 9. يسربي لهم وما هما يراطيو، خاوتي. ما عندوش، ما يعطيكش، يسربي وما عنده يروح باه هو يماركي، ما عنده ما. Mais اليوم دار très bon match، c'était un bon derby. Voilà، ربحوا، راهم مكلاسين cinquième وقيلا ولا. هذه هي خاوتي، c'était juste نظره على les joueurs تاعنا، على Coupe d'Europe. زيد نقولها لكم، سمحوا لي على البارح، mais voilà، Coupe d'Europe نروحوا للستاد خير. و prochain les équipes اللي يجوا هنا في تولوز، او كاين ليفربول تجي تاع محمد صلاح، و رويال يونيون، خاوتي، ان شاء الله تاني نزيدو نروحو نشوفو تاع عموره. خاوتي، c'est sûr supporter عموره، mais bon، واش نقول لكم خاوتي، الله في رواحكم حتى la prochaine vidéo، السلام عليكم.